السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ راني في بلاصة اخر، قديت واحد الصوالح ودروك انايا رايحة للدار. كي راكم دايرين؟ j'espère que راكم غاية. donc انا هنايا بانخيا اللي يبغي يسال على الهجرة ولا على الصوالح اللي عنده بزاف الاسئلة يجي هنايا، جاي في بلاصة اخر ويطلع الفوق. ها هي يطلع في ال deuxième، طلع منا في ال deuxième. لو كان l'ascenseur ثانية، bon هذه بعد نهضروا عليها. ها هي غادي نقولها لكم، هذه غير pour voilà تاع l'immigration. هذه oficina تاع immigration، اللي عنده بدون كواغط ولا اللي عنده كواغطه ولا ما عندهش كواغطه يجي هنا يسال، ولا عنده بعد اسئلة ولا يجي يسال هنايا. voilà راني في بلاصة اخر هنايا سماوها على Alger، خاطرش على بالكم قال لك بكري كان بزاف الجزائريين هنايا، وكان بلازا Oran وريت لكم وين parce que صغيرة يسموها Oran. voilà bon هادي بلاصة ارخي فيها كلشي، فيها القهاوي، فيها كلشي. هنا تاني c'est un lieu de rencontre، يعني هنا يتلاقاو الناس. bon بغيت ندير لكم petite vidéo، هادي شحال ما درت لكمش، لا سمحوا لي parce que عندي بزاف صوالح نديرهم مع الخدمة وكلشي ما نقدرش. كان Sabadell هنا la banque، c'est une place فيها كلش. وريت لكم panadería كان مليحة هذيك، كنت نشري فيها الخبز ويحلوا بكريا في الصباح، خاطرش انا كنت ساكنة منا ايا وغادي كنت ساكنة تحت، parce que هادو شوفوا كي كبار، هادو vraiment كبار، هادو les appartements vraiment كبار. سكنت في وحده vraiment كبيرة، vraiment كبيرة، ما شاء الله كبار les appartements، des fois كبار على تاع ال centre. bon راك تشوفوا c'est un lieu de rencontre، كان سبانيول، كان خواتنا، كان عرب، كاين ماشي غي voilà. كان ما يبغيهاش هاد البلاصة وكان يبغيها كل واحد. انا والله لا بلاصة اخي تعجبني، ما y a pas زعما حاجة اللي قال فيها المشاكل كلشي، كل واحد يشد باباه وما عنده ما voilà، يشد باباه ويشد فمه. voilà هيا voilà كان هي تاع une grande pharmacie تاع 24 heures، قلتها لكم هذيك النهار. سمحوا لي على qualité d'image انا parce que سالوني كاع. bon هذا اللي قال لي عاودي لي بلازا Oran، ديري لي تاع la بلازا Oran، دوك نديرها لك كل la semaine. صبر مسكين ça fait un mois ولا un mois et demi قالها لي، توحش وقيله ولا مش عارف. كان بزاف ما يبغوش هادو les بلايص parce que c'est la zone، هي جاية في ال zona norte، يعني وين كان l'immigration بزاف، وين كاين الناس بزاف، كان قليل بزاف، كاين الحراقه بزاف، كاين بزاف بزاف. وهادو les bâtiments شابين، هادوك les bleus قلت لكم وخبرتكم بان هادو كبار. هادو انا نقول لكم هادو vraiment des appartements، كان كلشي، كاين locutor، كان واحد هنا يبيع تشوروس وقال جاي لهيته تشوروس شباب وكلشي، وكان مغاربة، كان بزاف carnicería يعني جزار، كان هذا اللي مليح، وكان واحد هنايا، وكان واحد الهيتا تاني، وكان واحد التحت تاني، اغلبية مغاربة. وكان واحد اللي تعرفوه كاع هو الطاهر، عمي الطاهر اللي عيطوا له عمي الطاهر. bon راكم تشوفوا نوري لكم. هذا تاني يبيع bien، هذا تاني مليح، انسان مليح وكلشي يبيع bien. مع بكري كان يبيع مع زوجته تاني مسقمه، bon مع زوجته وبناته ما شاء الله، فاميليا ما شاء الله. وكان هذا كباب والله ما نكذب عليكم، شوف ندور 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 ونرجع له، يبيع الكباب يعجبني هذا. voilà كباب تاع بلاصة ارخير. bon هذا تاع كريم يبيع، des fois نكون ما عندي والله لا نمشي عنده، des fois نشري les plats كيما هكا كتشوفوا، زعما ما شاء الله. هذه بلاصة ارخير فيها كلش، على تعجبني فيها كلش. voilà شوفوا les bâtiments هذه هنايا، هذه جاية Virgen del Remedio كتشوفوا، كاين دايرين des plantes، كاين كل واحد كيفاه. bon غادي نقول لكم هادو كتشوفوا اللي فيهم الزاج كبار على هادو. زيد نقول لكم parce que درت une vidéo ça fait longtemps، هادو كبار على هادو، ودرت une vidéo ça fait longtemps، ça fait عام ونص ولا عامين. شوفوا la vidéo. Voilà، هذه بلاصة ارخي مليحة زعما، ماشي وفيها بانخيه، فيها centre salute قريب، جاية من لهيته، جاية تروحوا tout droit centre de salute. كاين des associations تاني يعاونوا هنايا. Bon، c'est associations en relation avec كيما يقولوا هما les églises تاعهم. Voilà، حصل c'est pas aussi sale que certains quartiers. Voilà، هذه اسمها la calle de Valle-Inclán، Valle-Inclán، Inclán. Voilà. Bon، la prochaine fois ونخليكم la prochaine fois. هذه غير petite vidéo بغيت نديرها لكم، ان شاء الله عجبتكم. Voilà، هادو كبار، كان لي ناس ملاح وكان لي ما كان ماشي ملاح. كان ناس والله des جزائريين de bonne famille راهم هنايا كيما مغاربه، وكاين على بالكم. Voilà، y a de tout، فهمتوني. Même كارولينا انا شفت تعمرت ب les latinos، تعمرت. Donc سكني وين تخرج عليك، كاين هذاك السكني وين تخرج عليك، يعني اختي ولا خويا اللي تخرج عليك، يعني financièrement c'est pas cher تسكن فيها. Voilà، بصح واحد شد باباه وشد الاخر، وكان des Algériens de bonne famille هنايا. انايا نعرف شحال من وحده حبيباتي، انا نعرف بزاف هنايا، c'est des gens bien وكلشي. وكان في بلاصة اوران تاني، ها هي l'église تاعهم ايا. وكان هنايا شوفوا يا تقول ها شوفوا، كاين de toutes sortes، كاين les Africains، كاين les Dominicains، كاين كاع toutes sortes de personnes. كاين des salons de coiffure. Bon، انا des fois je me coiffe، بصح ماشي هنايا، جاي de l'autre côté. Voilà، ان شاء الله تعجبكم هاد la vidéo. تهلاو في رواحكم وشجعوني bien sûr avec un j'aime. هادي غير petite vidéo، كان عندي سؤال قلت والله نديرهم، هادي شحال ما درت لكمش. À la prochaine fois، ربي يحفظكم.